قلت لكم يتبعك حتى لباب الدار، ال numéro من numéro. كي تقولي له ما ديرليش تبهدايل، روح خويا الله يهديك. خبط له الروده تاع الطوموبيل، قلت له روح خويا الله يهديك ما ديرنيش تبهدايل. خرج من الطوموبيل كي حاشاكم كي الحلوف، وبدا هاك يجبد فيا من الشعر، جبدني من شعري، ضربني بركالي بالركله للراس، طرطق لي رقبتي. كان راح يضربني في وجهي. الركله اللي كانت راح تجي في وجهي كانت راح تخسر لي نيفي من التالي. مزية جاتني هنا، مزية جاتني هنا والله. ايوه باربي قالت لك تخرجي مع راجلك ويشوفوا فيك، والله ما مطالقينك، ماشي طالقينك، ماشي طالقينك. تخرجي مع يماك، خرجي مع راجلك، خرجي مع اخوك، خوك يبدا يتضارب في كل بلاصة. خويا اللي كتبت لي واش حبوا يدوا لك، ما حبوا يدوا لي.